ابراهيم اسمع ابراهيم اسمعني كويس قوي. انا ممكن اقطعك حته حته وارميك في البن واحط عليك بوتاسيوم وتتحلل خالص وما يبقاش لك اثر في الوجود، انت فاهم ولا لا؟ انت هتمضي لي على وصل الامانه ده دلوقتي، وحسك عينك يلا تتعرض لي ولا تتعرض لولادي احسن، وقسما بالله العلي العظيم هيكون تمنها حياتك. بقولك ايه يلا، انا قدام البوليس والناس ميتة، يعني مش هتحاكم يلا، انت فاهم ولا لا؟ امضي يلا، امضي امضي يلا.